السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالكم عروض تسخير. في هذا الفيديو غادي نراجعوا معكم عروض بيم اللي غتكون بداية من الثلاثاء المقبل اللي غادي يكون هو 4 نوفمبر 2025. ثلاثة ديال المنشورات بمنتوجات متنوعة في مجالات مختلفة. اول منشور واول منتوج فهو هاد La Vache qui rit، باكية ديال الفرماج اللي فيها 48 فرماجه، هاد باكية كبيرة، فكتجيب النكهة او البنه ديال الشيدار بالثمن ديال 49 درهم 980 ريال. ثم كاين هاد الجبنة المذابه اللي كتجي من نفس الشركة ديال La Vache qui rit بالحجم ديال 200 غرام بالنكهه ديال الايدام بالثمن ديال 400 ريال 20 درهم. اما بالنسبة لهذا ال pack ديال المارغرين اللي كيجي من الشركة ديال ماكدو بالحجم ديال 225 غرام في الوحدة، فكيجي فيه ثلاثة ديال les boîtes، كل ال pack كامل كيجي بثمن ديال 24 درهم 480 ريال. بالنسبة لهذا ال pack هذا شفنا البارح في الفيديو، اللي شاف الفيديو ديال كازيون كاين pack اخر بحال هذا ولكن يدير 19 درهم فقط، ناقصه 5 درهم مقارنة بهذا ال pack ديال ماكدو. بالنسبة لل pack ديال La Prairie بنفس الوزن. ثم كاين قشده ديال الطبخ، هاد ال crème cuisson اللي كتجي crème cuisson légère، يعني فيها فقط 18% ديال المادة الدسمة، كتجي يعني ريجيم، فكتجي من جوده بالحجم ديال 500 ملل من السيترو بالثمن ديال 340 ريال 17 درهم. على اليمين ديالها كاين هذا ال pack هذا ديال لانشون اللي فيه جوج ديال الباكيات ديال لانشون، كل وحده فيهم فيها 500 غرام نص كيلو، يعني في المجموع كيلو بالثمن ديال 23 درهم 460 ريال، يعني كطيح الوحدة ب 11 درهم ونص 230 ريال ل 500 غرام. تحت منه كاين هذا ال pack هذا ديال داناب الصغير، داناب الصغير اللي كيدير 50 ريال الواحد، فهذا pack فيه 8 بالحجم ديال 130 غرام بالثمن ديال 19 درهم 380 ريال بالنسبة لهذا ال pack اللي فيه 8. اما بالنسبة لهاد التحلية هذه اللي كتجي فيها 4 ديال المذاقات مختلفة، كاين ال vanille وكاين الشوكولات، كاين ديال الخوخ وكاين ديال ال fraise، الواحد فيهم فيه 80 غرام بالثمن ديال 8 ديال الدراهم 160 ريال. اما بالنسبة لهاد اليوغورت الممزوج اللي كيجي يوغورت براسي بحجم كبير ديال 150 غرام من الشركة ديال باوير، فكيجي فيه الثمن ديالو 5 دراهم فاصلة تسعين فرق، يعني تقريبا 6 ديال الدراهم 120 ريال. ثم كاينه هاد التحلية هادي اللي كتجي من الشركة ديال موفنبيك اللي هي يا موديل ديال سويسرا، فكتجي بحجم ديال 150 غرام، فيها جوج ديال المذاقات مختلفة، كاين فيها ال vanille وكاين فيها ديال الشوكولات بالحجم ديال 150 غرام في الواحد بالثمن ديال 13 درهم 260 ريال. ثم تحت منه كاينه هاد القهوة اللي كتجي سريعة التحضير من الشركة ديال نيسكافي الموديل ديال جولد، فكتجي بالثمن ديال 30 درهم 600 ريال بالحجم ديال 47.5 غرام ديال الوزن ديالها، كتبقى ال VIP ديال بيم كتبقى يعني طايحة بثمن جد مناسب، خاص من هذه بشكل كبير، لان كتكون فيها ديال 50 غرام فكدير فقط يعني تقريبا 25 درهم. ثم هنا كاين دبس ديال التمر، او لا نقدروا نقولوا انه العسل ديال التمر من الشركة ديال الطحان بالحجم ديال 400 غرام. هاد ال sirop هذا ديال التمر اللي كيجي معسل فكيجي بثمن ديال 20 درهم 400 ريال. اما بالنسبة لهاد البطاطس المجمده كتجي من الشركة ديال لوطوسا بالحجم ديال كيلو و100 غرام، 100 غرام اللي كتجي gratis يعني gratuit free فابور زايدة في sachet لداخل بالثمن ديال 28 درهم 560 ريال. تحت منه كنلقاو هاد العين افران الماء المعدني طبيعي اللي بالحجم ديال 5 يترو بيدو كبير بالثمن ديال 10 دراهم و90 فرانك او 220 ريال بالضبط. ثم كاين نكتار كوكتيل اللي كيجي من الشركة ديال روستوي، شركة اسبانيا متخصصة في العواصر، qualité ديالها معروفة انها qualité مزيانه بالحجم ديال 200 ملل، يعني صغير بحال الشكل ديال فالنسيا ابطال القد ديالو بالثمن ديال 4 دراهم ونص 90 ريال. اما بالنسبة لهذا المشروب اللي كيجي فيه مشروب ديال البرتقال ومشروب ديال الماندارين، فكيجي بالحجم ديال ايطر ونص قرعه كبيرة بالثمن ديال 20 درهم 400 ريال الوحدة، كل وحده ب 20 درهم ماشي بجوج. ثم كاين مشروب، هذا المشروب اللي كيجي برايم، هذا المشروب اللي هو مشروب طاقي، فكيجي من الشركة ديال برايم بالحجم ديال 500 ملل من السيترو بالثمن ديال 33 درهم ونص 670 ريال بالضبط. فيه 5 ديال النكهات مختلفة كيف كنشوفوا على الشاشة. هذا في الغالب كياخذوا الناس اللي هما كيديروا ال musculation اللي ولا كيبغيو يعني كيحتاجوا البروتين بشكل كبير في اليوم ديالهم. ثم اسفل منه كنمشيو للمنشور الثاني اللي فيه بداية هاد البسكوي هذا اللي فيه قلوبه مصنوعين من الزبدة، فهادو يعني قلوبه بالزبده كيجيو من الشركة ديال وان فيت بالحجم ديال 210 غرام بالثمن ديال 20 درهم. من نفس الشركة وبالحجم ديال 220 غرام هاد المرة كنلقاو هاد الحلوة هادي اللي مصنوعة من الكاكاو، هاد les crack هادو بالثمن ديال 20 درهم 400 ريال. وبنفس الثمن ومن نفس الشركة بالحجم ديال 250 غرام كنلقاو هاد les grains هادو اللي هما بالزنجلان. بالحجم ديال 20 درهم 400 ريال. ثلاثة الانواع ديال الحلويات كيجيو من هذه الشركة هذه بنفس الثمن 400 ريال 20 درهم فقط، الاختلاف في الحجم ما بين 210 حتى 250 غرام في الحجم. بينما هاد البسكوي هذا او البراوني ديال لوفيتا كيجي بحجم ديال 152 غرام في كل وحده، فكاين فيها ديال الكوك وكاين فيها اللي هي ديال ال vanille وكاين ديال ال chocolat noir، كل وحده فيهم كتجيب الثمن ديال 13 درهم 260 ريال. ثم كاين هاد les coffrets هادو اللي كيجيو من الشركة ديال روشن 216 غرام في كل وحده، فيها خمسة ديال المذاقات مختلفة. كاين هذا بالحليب، هذا باللوز، هذا بالكاكاو، هذا بالحامض مع الكريمة، وهذا بالبندق. فكيجيو كل واحد فيهم 216 غرام في الحجم ديالو بالثمن ديال 14 درهم 280 ريال لكل sachet. اسفل منا كاين هاد ال sachet هادي ديال البسكوي اللي كيجي بالقرفه بالحجم ديال 235 غرام من الشركة ديال كولو بالثمن ديال 10 درهم 1000 فرانك. ثم كاين اوريو Crunchy Bits، هاد les biscuits enrobés اللي هما ديال الاوريو، فكيجيو بالحجم ديال 110 غرام في هاد ال sachet بالثمن ديال 20 درهم 400 ريال. تحت منها كاين هاد les Long Chips، هاد رقائق البطاطس اللي كيجيو من الشركة ديال Long Chips بالحجم ديال 75 غرام في الوحدة، فيها يعني نكهات مختلفة، كاين ديال الفرماج، كاين ديال البصله، كاين ديال الفلفله، كاين الحار شيلي، كاين ديال الاناناس. فكل واحد فيهم كيجيب الثمن ديال 15 درهم 300 ريال لكل 75 غرام. ثم كاين رقائق الذرة اللي كيجي من الشركة ديال طاكيس بالحجم ديال 90 غرام بالثمن ديال 15 درهم 300 ريال حارة. ثم كاينه تشيتوس بالحجم ديال 32 غرام بالثمن ديال 4 درهم 80 ريال. ايضا كاين هاد الفول السوداني، هاد الكاكاويت هذه اللي فيها يعني نكهات مختلفة، فيها الحارة، فيها بالفرماج الى اخره، فكتجيب الثمن ديال 3 دراهم تقريبا، 2 دراهم و80 فرنك، 56 ريال بالضبط، علما ان الثمن الاصلي ديالها في الحانوت كدير 3 ديال الدراهم، كتجيب الحجم ديال 32 غرام. ثم كاين هاد البونبون، هاد ال sachet ديال les bonbons، هاد الحلوة هادي ديال les gommes، فكتجي من الشركة ديال هاريبو بالحجم ديال 25 غرام بالثمن ديال 4 دراهم 80 ريال. وكاينه هنايا هاد العلكه chewing-gum من شركة ديال مينتوس بالنكهه ديال ال fraise بالحجم ديال 17 غرام ونص بالثمن ديال 160 ريال 8 ديال الدراهم. نمشيو نشوفوا اخر منشور هو المنشور الثالث. فيه اول حاجة فهو هاد مزيل العرق من الشركة ديال دوف 40 غرام بالثمن ديال 23 درهم 460 ريال. ثم كاين كريم ديال الشعر اللي كيجي بالحجم ديال 180 مليلتر من هيربال اسونس بالثمن ديال 600 ريال 30 درهم. على اليسار ديالو كاين واحد الشامبوان اللي كيجي من الشركة ديال هيربال اسونس ايضا بالحجم ديال 400 مليلتر sans sulfate بالثمن ديال 50 درهم 1000 ريال، فهو مرطب بالنسبة للشعر اللي هو curly، مصنوع او لا مصوب من الصبار الفعال مع زيت ديال l'avocat بالثمن ديال 50 درهم بالحجم ديال 400 مليلتر قرعه متوسطه. ثم اسفل منها كاين هاد الكبسولات ديال غسالات الاواني، هاد les capsules فهاد ال sachet فيها 42 capsules من الشركة ديال فيري غنية عن التعريف بالثمن ديال 78 درهم 1560 ريال. ثم كاين الملح ديال الاواني، الملح ديال الغسالة، فكتجي من الشركة ديال كاليون بالحجم ديال كيلو ونص بالثمن ديال 17 درهم 340 ريال. ثم كاين هاد السائل ديال تنظيف الاواني، هاد liquide de rinçage كيجي من الشركة ديال كاليون بالحجم ديال 500 مليلتر بالثمن ديال 14 درهم 280 ريال. هذا كيخلي يعني كيكون ملمع، كيخلي يعني داك اللمعان ديال الاواني كيف كنشوفوا هنا على الشاشة. تحت منه كاين pack ديال ماكسيس اللي كيجي مجموعة ديال منظف الارضية اللي هو هذا بالحجم ديال ايطرو بنكهه ديال الخزامه، مع منظف الاواني حتى هو بنكهه ديال الخزامه. بالنسبة لهذا فالحجم ديالو ايطرو، وبالنسبة ديال الماعن ففيه ايطرو و 250 مليلتر يعني ايطرو ربع بالثمن ديال 24 درهم 480 ريال من الشركة ديال ماكسيس. اما هذا ال pack اللي كيجي من الشركة ديال سينيور مايور فكيجي فيه منظف ديال الزجاج اللي هو هذا بالحجم ديال 750 مليلتر ايطرو لارو، ومعاه هذا البخاخ هذا اللي هو مزيل ديال الدهون antigrisant كيحيد هذوك les taches اللي كيكونوا في الفران او لا في اي حاجة، فكيجي حتى هو ب 750 مليلتر بنفس الحجم ايطرو لارو بالثمن ديال 22 درهم بالنسبة لهذا ال pack، يعني كيطيح الواحد ب 11 درهم 220 ريال. ثم كاين بيدو ديال الماء ديال جافيل من الشركة ديال سينوطا 5 يطرو في هاد البيديزا ديال جافيل ب 15 درهم الثمن ديالها، يعني كيطيح ليطرو ب 3 ديال الدرهم 60 ريال. اخر منتوج كاين هو هاد سائل منظف الملابس اللي كيجي من الشركة ديال فيرا بالحجم ديال 3 يطرو بالنكهه ديال الالوي فيرا بالرائحه ديال الالوي فيرا بالثمن ديال 34 درهم 680 ريال بالنسبة لهاد فيرا هذا اللي كيجي دائما معروف بالجودة العالية ديالو كسائل منظف ديال الملابس اللي كيدار في الماكينة اوتوماتيك، وايضا تقدروا تستعملوه حتى في الماكينة العادية، فما كاينش مشكل. بالنسبة لل liquide détergent liquide كتقدر تستعملو في الماكينات بجوج. فكانوا هادو هما العروض ديال بيم بالنسبة للثلاثاء المقبل. هكذا كنكونوا وصلنا لنهاية ديال الفيديو ديالنا. نتمنوا انكم تدعمونا بالاشتراك في القناة، تضغطوا زر الاعجاب، وكذلك تفعلوا الجرس باش يوصلكم ان شاء الله كل ما هو جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.